اللي مزوج كاره حياته، كيقول لك ندمت علاش تزوجت، واللي ما مزوجش كيتمنى انه يتزوج، فقير كيتمنى انه يرجع غني، واللي غني كاره حياته. سبحان الله. شوف اخوتي العزاز، الانسان ديما ضعيف، واخا يعطيه الله سبحانه وتعالى اللي عطاه ديما كيبقى خصو المزيد. علاش الانسان ما يحمدش الله؟ هادو نعم كثيره، نعم عظيمة جدا. راه شتي اللي عطاك الله سبحانه وتعالى غير الصحة، اقسم بالله العظيم انها افضل نعمه في الوجود. شتي دابا عندك غير العينين ديالك وانت كتشوف هذا الفيديو هذا، هذه راه واحد النعمة كبيرة. كتشوف الطبيعة، كتشوف في المخلوقات الله، كتامل في النجوم، كتامل في السماء. شنو هذه؟ ماشي نعمه، هذه واحد النعمة عظيمة جدا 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 جدا. علاش الانسان ديما، علاش ما كاينش القناعة اخوتي؟ علاش ديما تكون عندك ديك القناعة، يكون عندك ديك الرضا بما قسمه الله سبحانه وتعالى لك؟ شو سبحان الله، نفس الانسان ما كتهدأ حتى كترجع لطريق الحق، كترجع لطريق الله سبحانه وتعالى، كترجع لذكر الله سبحانه وتعالى، كترجع لذكر الله غادي تهدأ، ترجع لقراءة القرآن. وهنا عاوتاني ندخلوا في موضوع ثاني اللي هو للأسف بعض الناس والرجال والنساء كيقراو الكتب يعني ثقافية وما عمرهم فتحوا القرآن. هذه عاوتاني مصيبة عظمى. والله اخوتي شوف، والله الا عندنا نعم كثيرة ولكن حنا ما كنحمدوش الله عليها سبحانه وتعالى. شحال من واحد كان كيتمنى المال، كيقول يا ربي رزقني وكذا، ورزقوا الله وكيطغى. منين رزقوا الله؟ ماشي حمد الله وبدا يتصدق ويخرج الصدقة ويخرج الزكاة ويخرج اي حاجة باش يعاون الناس، لا، ولا يطغى ولا عطيها للزهو والمقاهي الليلية والفساد والزينة. واش ربي قال لك هكذا؟ هادشي علاش شوف سبحان الله بعض الناس لا يصلح لهم الا الفقر. الا عطاهم ربي فلوس راه غيطغاو السي محمد. كتلقى بنادم كيصلي، كيمشي للجامع، كيتصدق، النهار يعطي ربي فلوس هاد الصلاة دي ما يبقاش يصليها، ما يبقاش، يولي مفتون. وراه الفلوس فتنة. راه الله سبحانه وتعالى قال على المال بانه فتنة في القران، هو زينة الحياة الدنيا. نعم، وفي ايه اخرى قال لك ان اعلم انما اولادكم واموالكم فتنة. يا ربي ما كنتش غلطت في الايه. المهم الاموال فتنة، الانسان اللي ما كيعرفش يتصرف فيها، والانسان اللي ما عندوش واحد الايمان قوي، اقسم بجلال الله حتى تفتنوا هذه الاموال، تخرجوا من الطريق الصحيح. شوف اخوتي، تاملوا معي في الاجواء، ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. طاحت الشتاء والدنيا زيانت والحمد لله. شوف، شكرا على اي واحد دار لي متابعه، شكرا على اي واحد كيدعم قناة الناجي الاخير، واحبكم في الله، انتم احلى ناس عندي.